أول شيء اليوم الجمهور والحضور الجماهيري اللي قدر تقريبا ب 8000 متفرج. هذا العدد أنا أشوفه مميز وجميل، وحتى هذه الصورة تغني عن الكلام، ونقول اللي نقوله يعني بصراحة بيض الله وجهكم. حضور مميز، وهذا اللي احنا نسعى له دائما في دورينا، ان بنشوف الجمهور، والجمهور كان اليوم حاضر ويآزر ويشجع، والإعلام موجودة في الملعب، وفي حماس في الملعب، تحس ان انت فعلا يعني ودك تلعب كورة اليوم في نص مع اللعيبة. نقول مبروك لنادي الريان، ونقول هارد لك لنادي قطر.